ادي بقى 60 ثانية على التليفون. فكيت؟ اه فكيت الضغط كده. عشان انا كده فك ضغط. ثانية خلصت. دلوقتي خلاص كده تمام. شيل المكرونة. هذا الحمص الصرف يا جدعان. هذا الحمص الصرف. بص اعمل ازاي هندسة. عاوز تنام الكاب اهو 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 او عاوز انيمه اهو. هذا الحمص الصرف. دي مدة التبريد بتاعها بقى. دوت التبريد بتاعها وروق حالك. سيب التبريد بتاعها. عاوز احبس ضغط المكنه، بحبس ضغط المكنه كده بس يا باشا. هذا الحمص الصرف.